عيد مبارك للجميع. نتمنى يدخل على سيدنا نصره الله بالصحة والعافية وطول العمر، وعلى الأمة العربية قاطبة، وعلى ساكنة إقليم تطوان بالخير والهناء والسرور. الله يغفر جميع المسلمين بعدا والشهداء ديالنا اللي في فلسطين حتى هما كذلك. وعيد مبارك سعيد لسيدنا والأسرة العلوية كاملة. بعد أن قضينا والحمد لله شهرا كاملا في الصيام والقيام وقراءة القرآن والذكر والتسبيح والاستغفار، ونسأل الله عز وجل أن يتقبل منا الصيام والقيام وقراءة القرآن، وأن يجعلنا من الفائزين بثواب ليلة القدر. عيدكم مبارك سعيد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا في هذه المناسبة التي ننتظرها بعد رمضان كريم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح هذه الأمة وإخواننا في فلسطين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصرهم، ونسأل الله الرخاء لبلادنا. جزاكم الله خير. هذا المنبر ديال بريس تطوان كنقولوا للناس كل الأصدقاء وكل عائلات عيد مبارك سعيد. وبهذه المناسبة كنبغي نقدم تعازي لكل ضحايا أهل غزة. راه واخا كنحتفلوا بالعيد، ولكن كاين واحد شوية ديال الألم تجاه ديك الناس. وعيد مبارك سعيد للأمة الإسلامية كاملة. Fêter une bonne fête à toute la communauté musulmane. On a fêté ici cette année au Maroc, ça fait 2 ans on est là. Donc je vous souhaite tous les Marocains bonne fête, tout le monde et les Maliens aussi. عيدكم مبارك سعيد وعلى جميع الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات إن شاء الله، الازدهار. كل عام وأنتم بألف خير إن شاء الله. وكنوجهوا كلمة المسلمين كاملة عيد مبارك سعيد، وحنا فرحانين بهذه الأجواء ديال العيد. كما كتشوفوا حنا صلينا صلاة العيد، وكنبغي نقول للمسلمين يا ربي يهدي الشباب كاملين ديالنا، وشكرا لكم. عيد مبارك سعيد وصافي كل مسلم وصافي. مبارك سعيد لجميع الأمة الإسلامية. حنا فرحانين بزاف بهذا العيد هذا اللي كنتلاقاو العائلة ديالنا، كنتلاقاو الحباب ديالنا، وكنهنئوا بعطياتنا. وهذا الحفل الشهر المبارك اللي كندوزوه مع بعطياتنا. شكرا بزاف بريس تطوان على المبادرة هذه، تبارك الله عليكم. بشر مبروكات، عيدوا تعاودوا باش ما كتمناو ان شاء الله. الاجواء كما شفتوا معنا اليوم كانوا اخويه، صلينا هنايا في الولايه، وكنتمناو عليكم ينعاد بالصحه والعافيه كما العاده. الاجواء طوب في تطوان، مرحبا بكم عنا. اهلا والله عليكم باليمن والبركات. الله يدخل عليكم بالصحه باش ما كتمناو ان شاء الله على جميع المغاربه، على جميع المسلمين كافه ان شاء الله. وأستغل هذه المناسبة لأتقدم بأحر التهاني وأصدق المتمنيات إلى أبناء هذه المدينة وإلى المغاربة كلهم، ونسأل الله عز وجل أن يتقبل منهم هذا العمل، وأن يجعل ثواب هذا العمل في ميزان حسناتهم، وأن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، وأن يجعل بلدنا هذا بلدا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. شكرا لكم. على المزيد من التفاصيل يمكنكم زيارة موقعنا الإلكتروني www.prestetwan.com.